رغم إنها غيرت رقمها أكتر من مرة، لكن كل مرة كان بيقدر يوصل لرقمها لحد ما تعبت وقررت تتجاهل اتصالاته ورسايله. نور قفلت التليفون وخرجت من أوضتها. أول ما شافت أخوها قربت منه بسرعة وهي بتقوله بهدوء: صباح الخير يا زين. ابتسم زين وطبطب على نور. صباح الفل يا قلبي زين، ايه على فينك ده؟ ارتبكت نور واتكلمت بإحراج. يعني هخرج شوية يا زين، أنا تعبت ونفسي أشم شوية هوا. ويا ترى القمر بقى هيخرج لوحدي ولا مع مين؟ لا لا، مش هخرج لوحدي، هخرج مع فتون. ايوه كده يا نور. انسى يا حبيبتي اللي حصل وكأنه كان كابوس وخلاص خلصنا مني. وكمان يا نور انا شايف ان علاقتك بفتون عمة رعد بقت اقوى. بلاش منها، ده احنا ما صدقنا خلصنا منهم. هزت راسها بموافقة وقالت: حاضر يا زين. خرجت نور من البيت وقتها وقعد زين جنب جده اللي قاله باستفهام: وبعدين يا زين؟ وبعدين إيه يا حاج مش فاهم؟ وبعدين يا ابني في موضوع اختك دي، بتقول الموضوع انتهى ازاي ورعد الصاوي لسه مطلقهاش؟ قطع زين كلام جده وهو بيتكلم بحزم: انا هروح لا حج بعد الشغل وهشوفه، يا اما يطلقها بالزوج يا اما نرفع عليه قضية. ما تبصليش كده يا جدي، طبعا انت اكيد مش هتوافق يعني نرجعها لها تاني بعد اللي حصل. انت شايف كان عمل فيها ايه؟ عارف يا ابني، بس قلبي وجعني على خيتك. دي صغيرة قوي انها تبقى متطلقة في سن زي ده، خصوصا بوضعها ده، وانها طلعت حامل. اسمع كلام راجل كبير زي يا ولدي، نور لازم ترجع لجوزها. وفي الشارع نور كانت ماشية بسرعة علشان تقابل فتون، لكن صوت رنة موبايلها لفتت انتباهها، وبعد ما شافت اللي بيتصل بيها ظهرت الابتسامة على وشها وهي مش واخدة بالها من ملامح كانت بتراقبها. ورفع حاجبه باندهاش وهو شايف الابتسامة لأول مرة تظهر على وشها، وجواه نار الغيرة إن يعرف مين قدر يخليها تبتسم كده. أما نور فتحت الخط وردت على فتون اللي رغم إنها أكبر منها بكتير لكن بقت أقرب صاحبة ليها، وقالت بهزار: أهلا أهلا بالأميرة. ضحكت فتون بصوت عالي: أنا برضو اللي أميرة؟ أمال سيادتك إيه ها؟ فين يا بنتي انتي؟ أنا مستنياكي في الكافيه بقالي أكتر من نص ساعة. 10 دقايق وأوصل. وبعدين يا ستي احنا غلابة بنيجي ماشي مش زي سيادتك. ده حسد يا ست نور بقى ولا ايه؟ لا ده جر يا روحي. فضلت نور تكلم فتون ويهزروا سوا، أما رعد كان متابعها ونار الغيرة جواه بتزيد، وهي ماشية تتكلم ومن غير ما يحس كتب رسالة على موبايله وبعتها لها، وهو بيقول لها بعصبية ظاهرة قوي حتى في حروف رسالته: بتكلمي مين؟ إشعار الرسالة ظهر على تليفون نور وهي بتكلم فتون، لفت انتباهها وشهقت بخضة أول لما قريتها. فضلت تبص يمين وشمال بخوف وقلبها دق بقوة، خصوصا بعد ما عينيها جت في عينيه للحظة بعد ما قرر ينزل من عربيته ويروح لها. أما نور فكان وصول الأتوبيس في الوقت ده نجدة ليها منه، وهي بتجري عليه ركبته قبل حتى ما رعد يقرب لها. أما رعد فوقف مكانه وينفخ بغضب وهو راجع تاني على عربيته. 3 شهور وهو بيقعد قدام باب بيتها في عربيته بيراقب بيتها إنها حتى تطلع من البلكونة أو يشوفها صدفة في يوم من يوم ما بعدت عنه وأخوها، وهو كل يوم يتصل بيها لحد ما تقفل تليفونها. أوقات كان بيحس إنها بتعنده أو بتنتقم منه لما تسيب التليفون يرن من غير حتى ما تتنازل وترد عليه، وده كان بيجننه أكتر. غصب عنه بدأ قلبه يدق لها أكتر. ابتسم رعد فجأة بسخرية وهو بيقول لنفسه: مين كان يصدق ان رعد الصاوي يحب؟ وبعدين يا نور وبعدين. في الكافيه بقى وصلت نور، وأول ما شافت فتون قربت منها ومسكت إيديها. بصت فتون بصدمة لنور وقالت بقلق: مالك يا نور؟ يدك ساجعك ده ليه؟ بلعت نور ريقها: هو طول ما ابن اخوكي ده عامل لي زي عفريت العلبة ده، هبقى عاملة ازاي يعني؟ رعد: ايه ده انت شفتيه فين؟ نور مطت شفايفها واتكلمت بحدة: ايوه اتنيلت شفته، هو ده اللي كان ناقصني، اخلص من اتصالات ورسايل اقوم الاقيه قدامي. انا تعبت بجد واعصابي تعبت. يا بنتي والله الواد بيحاول، ما تديه فرصة يا نور، ده حتى انتي غلبتيه. مين كان يصدق ان رعد الصاوي بجلالة قدره يبقى كده؟ الحزن ظهر على ملامح نور اللي اتكلمت والدموع بدأت تتجمع في عينيها،
وهربت دمعة منهم على خدها. أنا مش عاوزة منه حاجة، يسيبني في حالي بس ويبعد عني. قربت فتون من نور واتكلمت بحنان، وهي بتحاول تغير الكلام علشان نور ما تزعلش، وده بعد ما مدت ايديها تملس على خد نور وتمسح لها دموعها. خلاص بقى يا نونو، بصي طلع عينه، هو مش ابن اخويا بس يستاهل. المهم بس قوليلي حبيب قلبي جدته عامل ايه؟ وقطع كلام فتون صوت نور اللي اتكلمت بلهفة وهي بتشد ايد تقربها منها، بعد ما لفت انتباهها ريحة البرفان اللي شمته. ايوه هو ده البرفان اللي هموت عليه، جبتيه منين يا فتون بالله عليكي؟ بصت فتون بصدمة لنور وقالت بذهول: نور انت هتتوحي مع البرفان ده؟ يا فتون، الريحة دي زي ما تكون محفورة جواي، نفسي فيها قوي وحاسة اني شميتها قبل كده بس فين مش عارفة. اكيد انتي اللي بتحطيها، بالله عليكي يا فتون هاتيلي منها. بس تعالى هنا، هو انتي بتحطي ريحة برفان رجالي ليه اصلا؟ سكتت نور وهزت راسها برفض وهي بتقول بذهول: لا لا لا، اكيد ده غلط، اكيد لا مش ممكن. فتون هزت راسها بموافقة وهي بتنفجر في الضحك. لا صح يا نور، ده برفان رجالي فعلا، وفي ايدي لاني سلمت على رعد قبل ما اخرج، هو ده البرفان بتاعه. شفتي، مهما رفضتيه لازم حاجة تجربك منه، يعني اول حاجة تتوحم عليها هي ريحته. وش نور احمر واتكلمت بحدة: اسكتي يا فتون. ضحكت فتون اكتر وهي بتقول لها بهزار: مش قادرة والله، تخيلي لو رعد عرف هيغرق نفسه بالجزازة دي كلها ويجيلك، نفسي أعرف شكلك هيبقى عامل إزاي. فتون بس وإلا هروح والله. خلاص خلاص سكت أهو. ارتبكت نور ووشها أحمر وقالت وهي مش قادرة تقاوم ريحة البرفان: طب إيه، هتجيبيلي منه ولا لأ؟ طبعا هجيبلك منه، ده إلا حبيب جدته ده، بس ادعي إن إحنا ما نتقفشوش، انت صغيرة قوي على ان يتجلك تيتا يا فتون. بس هو يجي ويقول اللي هو عاوزه. وفي شركة رعد الصاوي جوه مكتبه وقف يسلم على زين اللي دخل مكتبه: أهلا أهلا يا زين، اتفضل اقعد. فضل زين واقف واتكلم بجمود: أنا مش جاي أقعد، أنا جاي أعرف هتطلق نور ميتة. رعد قعد على كرسيه واتكلم بهدوء: مش هطلق نور يا زين. وش زين ظهر عليه العصبية: يبقى كده انت اللي بدأت المشاكل يا ابن الصاوي. مشي زين كم خطوة لحد ما وقفه رعد، بعد ما وقف قدامه بالظبط وهو بيقوله برجاء: صدقني أنا كده بحل المشاكل، أنا عارف إني غلطت فيها وإنك كنت أحسن مني 100 مرة، بس أنا كنت مخدوع. أنا بحب نور ومش عارف إزاي ولا ميتة أصلا، كل اللي أعرف إني مقدرش أبعد عنيها ولا بعدها عني. سكت زين محتار، ما كانش عارف يرد بإيه. هو كان مصمم على الطلاق، لكن كلام جده وحمل نور اللي ما كانوش عاملين حسابهم خالص خلى كل حاجة تختلف. وبعد ما سمع رعد اللي قال بسرعة يستغل سكوت زين: أرجوك يا زين خلينا نبدأ، أو صح خلينا نكون أنا وإنت صحاب وننسى الماضي كله وتساعدنا نرجع نور ليا. أنا كل اللي طالبة فرصة، أوعدك لو طلعت مش كدها هنفذ لك كل اللي انت هتقوله. سكت رعد يستنى قرار زين اللي اتكلم بهدوء وهو بيبص لرعد بعد ما حس بنبرة الصدق في صوته: نور حامل. الصدمة ظهرت على ملامح رعد اللي فتح بقه يتكلم وقفله تاني وهو مش عارف يجمع كلام يقوله، وفجأة صرخ بجنون وسعادة: نور حامل، أنا هبقى أب، نور حامل. هز زين راسه: صبرني يا رب، خلصت هبل ولا لسه؟ يعني معلش الحماس خدني شوية. انتوا عرفتوا ميتة من شهرين، بس عموما أنا علشان خاطر الولد بس أنا هديك فرصة، بس صدقني لو خسرتها مش هيكون قدامك أي فرص تانية. موافق. طب هي فين نور دلوقتي؟ مع عمتك فتون. رعد رفع حاجبه بغيظ وهو بيستحلف لعمته اللي كانت بتحلف له إنها ما تعرفش حاجة عن نور. مع عمتي فتون، ماشي. مشي رعد بسرعة وخرج من مكتبه باتجاهه للكافيه اللي كان فيه نور وفتون، بعد ما اعتذر بسرعة واستعجال لزين اللي قال بيأس قبل ما يخرج من مكتب رعد هو كمان: صبرني يا رب، الواد اتجنن. وقدام الكافيه فضل رعد في عربيته ومستني نور وعمته فتون إنهم يخرجوا، وأول ما شافهم نزل من عربيته ووقف يبص لهم وهو ساند على العربية. وأول ما شاف إنهم خدوا بالهم منه وإن نور بتحاول تهرب منه قرب بسرعة منهم ووقف قدامهم
وقتها كان أول اللي اتكلم فتون. رعد، أهلا أهلا يا رعد. رعد رفع حاجبه وبصلها بنظرة كلها تهديد. ما تعرفيش حاجة عن نور يا عمتي، ها؟ صح؟ ارتبكت فتون وبلعت ريقها بخوف. أصل وبعدين أنت إزاي بتكلمني كده؟ أنت نسيت إن أنا عمتك ولا إيه؟ بعدين يا عمتي بعدين، اتفضلوا على القصر دلوك وانا هشوف بقى الست نور. بصت فتون لنور بعجز، وقدام غضب رعد ما كانش قدامها حل تاني غير إنها تمشي فعلا، وكمان كان عندها أمل إنهم يرجعوا لبعض تاني، فحبت تديهم فرصة يتكلموا سوا. أما نور فأول ما عمته مشيت قلبها دق بقوة وجسمها ارتجف وهي سمعاه بيقول بصوت كان غريب عليها في جرأة ما تعرفهاش: أهلا بنور اللي بتهرب مني. نور رفعت عينيها لثواني ونزلتها وهي خايفة منه أكتر. اتحركت حركة بسيطة تبين إنها هتمشي وتسيبه، لكن قبل ما تتحرك خطوة واحدة قرب منها رعد وهو بيقول لها بتحدي: قدامك حلين، يا إما تركب العربية بمزاجك، يا إما هشيلك قدام الناس دي كلها وهتيجي معايا برضو. انت بتهزر؟ تمام، يبقى اخترت الحل التاني. شهقت نور بصدمة وهي بتقوله خلاص خلاص هركب لوحدي هركب. تمام، يلا بينا. مشيت نور خطوتين ووقفت تاني وهي بتقول بقلق ظاهر في صوتها وعلى ملامح وشها: هنروح فين؟ قرب رعد منها غصب عنه، عينه كانت على بطنها وبيبتسم بحنان، لكن لما لاحظ خوفها منه اتكلم وقال: خايفة مني صح؟ طب لو قلت لك إن أخوكي زين عارف إنك معايا ده يطمنك؟ بصت له نور للحظة وبان عليها إنها مش مصدقاه. صدقيني يا نور، أوعدك مش هأذيكي. ارتبكت والحيرة زادت جواها، كانت كل لما تقرب من العربية خطوة ترجع تاني تقف، وهي بتتمنى تهرب لبيتها وأوضتها لحد ما انتبهت على صوت رعد بيقول لها: اركب يا نور ما تخافيش. ركبت العربية مع رعد واتحرك بيها، وبعد وقت وقف العربية وخد نفس طويل يحاول يهدي بيه دقات قلبه. نور، انت بجد حامل؟ بصت له برعب وهي بتحاوط بطنها. وانت مالك؟ انت مالك انت؟ مالي ازاي؟ المفروض اني ابوه. دي بنتي انا. ظهرت ابتسامة فجأة على شفايف رعد. هي بنت؟ كويس عشان تطلع جميلة زي امها. لا معرفش، اقصد لسه يعني معرفش نوع، ما بانش اصلا، بس حاسة انها بنت. وانا كمان اتمنى انها تكون بنت جميلة زيكي. نفخت بضيق واتكلمت بعصبية من طريقة كلامه معاها، وحتى ريحة برفانه اللي مالت العربية كلها وطرتها. من فضلك كفاية كده، قول انت عاوز مني ايه؟ عاوزك. وش نور احمر اكتر ومدت ايديها تفتح باب العربية تنزل منها. انا غلطانة اني سمعت كلامك، خلاص كل حاجة انتهت، اصلا عاوز مني ايه تاني؟ حقك اخدت مننا عاوزك انت يا نور، عاوز ابني اللي في بطنك. انا عارف اني غلطت في حقك غلط كبير، ومهما حاولت اعوضك مش هقدر، لان مفيش مبرر للي عملته. بس صدقيني انا بحبك، وانا كمان كنت مخدوع. انتي ما تعرفيش الشهور دي عدت عليا كيف، ولا تعذبت قد ايه. ارجوكي، انا كل اللي طالبه منك فرصه. الدموع كانت اتجمعت في عيون نور وهي بتقطع كلام رعد وبتقول بتهور وعصبية: وانت ليه ما اديتنيش فرصة؟ ليه ما اديتش اهلي فرصة يدافعوا عن نفسهم؟ ليه ما رحمتش ضعفي وانت عارف كويس اني ما كنتش قادرة ادافع عن نفسي؟ دلوقتي جاي تطلب فرصة؟ الفرصة دي مش من حقك تطلبها ولا تطالب بيها. ارجوك يا نور، كل اللي بطلبه منك فرصة واحدة، من فضلك رجعني. اتحركت نور تركب العربية تاني، وفجأة اتعثرت في رجلها وكانت هتقع لولا ايد رعد اللي مسكتها بسرعة وهو بيقول لها بلهفة وخضة حقيقية: انت كويسة؟ بلعت ريقها بتوتر ووشها احمر، كانت قريبة منه وقربه منها بيربكها، خصوصا بعد ما غمضت عينيها وهي بتحاول تاخد نفس طويل مستمتعة بريحة برفانه القوية وهي مغمضة عينيها، لحد ما فجأة انتبهت وبعدت عنه بعد ما حست بإيده بتملس على خدها واتكلمت بحدة: كويسة وعاوزة أروح. رعد هز راسه بموافقة ووصلها لبيتها، ومن اليوم ده ولمدة 6 شهور كاملين كل يوم كان رعد يكلمها ويعتذر ليها ويحاول يقرب منها، رغم إنها كانت دايما ترد عليه وحش وتبين إنها مش مهتمة بيه، لكن غصب عنها قلبها كان بيدق ليه، حتى هو حس بكده، لكن رفضها دايما ليه كان محيره. وبعد مرور 6 شهور في بيت نور
ابتسمت نور وهي بتبص لرابع رسالة توصلها منه على موبايلها، مرة يترجاها تديله فرصة، ومرة يعترف بحبه، ومرة رسالة جريئة منه، ومرة تانية يتعصب عليها إنها مش بترد عليه وعلى رسايله. نور حطت إيديها على بطنها وقالت بيأس: أبوكي مجنون، إيه رأيك نسامحه ولا لأ؟ عارفة، أنا بحبك جوي حتى من قبل ما أشوفك، ومش هقدر أحرمك منه حتى لو ما كنتش لسه سمحت، بس انتي عندي أهم من أي حاجة وكل حاجة. ابتسمت نور على حركة بنتها في بطنها اللي خلاص باقي على ولادتها أيام قليلة قوي، وفجأة شهدت بصدمة وهي شايفة باب أوضتها بيتفتح وداخلة منه فتون ووراها أخوها زين شكلهم مخضوض. وقفت نور بسرعة وهي بتقول بقلق: إيه في إيه؟ قربت فتون أكتر من نور وقالت والدموع مغرقة خدها: رعد يا نور، رعد. ماله رعد، في إيه؟ دموع فتون زادت وهي بتقول: عمل حادثة. وصرخت نور بخوف وهي بتنادي باسمه بصوت عالي بعد ما خرجت تجري من أوضتها قبل ما تسمع باقي كلام فتون. واللحظة وقفت مصدومة وهي شايفاه واقف قدامها يبصلها بخبث، وبعدها قرب منها وهو بيقولها بجراءة: ايه يا شيخة الجبروت ده؟ يعني ما يبانش عليك انك هتحبيني غير لما تعرف اني خلاص هودع؟ ما اعمل فيك ايه بس؟ نور بصت لفتون بغيظ اللي اتكلمت بسرعة تدافع عن نفسها: بريئة والله، أخوكي وهو أصحاب على فكرة وضحك عليا، والله. قرب رعد منها أكتر وهو بيقول لها بحنان: والله بحبك، غلبتيني بقى، ده انا اتبهدلت خالص. ها، موافقة عليا ولا لسه؟ نور حطت إيديها على بطنها وهي بتتكلم بصوت عالي: آه. ظهرت الفرحة على وشه في قلب لهفة: بجد موافقة يا نور؟ موافقة ايه انا بولد؟ شهق رعد بفزع وفجأة قرب منها، وكمان فتون وزين شكلهم كان مخضوض عليها وسندوها، وكان أكتر واحد خايف عليها رعد اللي غصب عنه اتوتر وبان عليه لهفته وحبه بعد ما بدأ يصرخ في الكل إنهم يكلموا إسعاف بسرعة. وعلى صوت صراخ نور والكل اتخض عليها سكتت فجأة وبصت لهم بشماتة وهي بتقول بهدوء بعد ما مسكت إيد رعد اللي كان مخضوض عليها بجد: رعد، بس خلاص. هو ايه اللي خلاص؟ شكلي مش هولد دلوقتي خلاص. رفع حاجبه وهو بيقول لها بغيظ: لا والله. والله، اعمل ايه؟ بنتي ملهاش مزاج تتولد دلوقتي. ابتسم رعد ومسك ايد نور ضمها ليه وقال لها بحنان وحب: والله انا تحت امرها وامر امها، بس هي طارده عليا. ابتسمت نور بحنان وهي حاسة بحركة بنتها تحت ايد رعد اللي كان لامس بطنها، وبخجل منها حطت ايديها على ايد رعد وهي بتقول بحب بعد ما اتأكدت من حبه ليها: وأمها قررت تديك فرصة. وانا بحبك يا نور، واوعدك هعوضك عن اي حاجة وجعتك بيها. ابتسمت نور وغمضت عينيها بأمان بعد ما سندت راسها على صدر رعد وهي بتتنهد بحب